اللحمة. اللحمة. أكلة مستحيل تاكليها، اللحم. أول شيء اللحم اللي مستحيل يقبل إنك تاكليه، تاني شيء ما فيك تجاوبي بشكل طبيعي تقولي اللحمة، ضروري اللحم وترجع تقولي بعدين شوفوا لي شكلها، بتحسوها مثل خريجة الحبوس، مثل المسؤولة بشي سجن. بعدين طالعة تعملي مقابلة بالبيجاما، طالعة ببيجامة النوم تعملي مقابلة، خلص روحوا اعملوا معها المقابلة بالتخت. الحاجات الغريبة ما اقدرش اكلها. شنو هذا؟ هيدا بنت او ولد؟ بنت او ولد هيدا؟ وحياة ربي اذا انا بحط باروكة شعر احمر بطلع بشبهها، لا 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 لا، بطلع احلى منها. هيدا بنت او ولد؟ بعدين شوفوا شوفوا عندها شوارب، بعدين شو هالمكياج هيدا؟ ولك لو عامله المكياج تاعها على بسطة مانجا وتفاح عند شي بائع خضار كان طلع احلى، ولك لو انا عامل لها المكياج باقلام التلوين كانت طلعت اجمل بمليون مرة. ما هذا؟ البط، انا مش بحب البط، مش باكل البط. شعراتها لونهم برتقالي وحواجبها لونهم سود، ويا ريت جالسين كل حاجب ما بيشبه التاني. يا عمي هول ما عندهم مراية، هول ما بيشوفوا اشكالهم قبل ما يطلعوا من البيت.